ربنا سبحانه وتعالى بيعلمنا آية خدها على تحقيقك لأهدافك. لو ما تحققتش بنسبة 100%، عملت اللي عليك، ما خدتش الحاجة الكاملة اللي بتتمناها، قول زي ما النبي في الآية قال: إن أريد إلا الإصلاح استطعت، دي قدرتي، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت. كمل الآية: وإليه أنيب. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.